هذه قرية عين الحمراء، وهي قرية كردية تتبع منطقة جسر الشغور. عدد سكانها حوالي 3000 شخص، أغلبهم كرد يعملون بالزراعة وتربية الحيوانات، لكنهم للأسف لا يتكلمون الكردية بل يتكلمون العربية، وما يميزها وقوعها على طريق عام حلب اللاذقية وطريق سهل روج، فهي تمتاز بموقع استراتيجي. هذه المعلومات وصلتني عن طريق أحد أبناء منطقة جسر الشغور، وأنا ألقيها بصوتي. أنا علي عبد الله كولو من منطقة درباسية في محافظة حسكة، وأتمنى كما يتمنى كل الكرد الناطقين بالكردية أن يتكلم أهلنا في جسر الشغور بلغتهم الكردية، أن يتعلموها ويعلموها لأولادهم ويسموا أولادهم بأسام كردية، فلغتنا الكردية هدية من الله مثل باقي اللغات، وعلينا أن نتعلمها. دمتم أهلنا في قرية عين الحمراء.